وليد، قبل كل شيء مبروك الانتصار، 3 نقاط مهمة اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم، بارك فيك، يعيشك، ان شاء الله ديما الشبيبة في افراح وفرحين الجمهور الكبير هذا ان شاء الله. إيه، اليوم يمكن كانوا شوية ضغط على الملاعبيه، الشوط الاول ما بدوش كما يلزم، مع الشوط الثاني يظهر لي فما بصمة نتاع وليد بوعافيه، شفنا تغيير جذري، تقريبا سيطرة مطلقه توجت بهدف. والله صحيح ثم ضغط كبير وثم برشا اصابات في الفريق. الشوط الاول surtout في ال phase offensive ما كناش كيما appliqués كيما يلزم. في الشوط الثاني حاولنا نداركوا الوضعيه، هبط محمد قراوي بنزيما، الملقب بنزيما، خلق الفارق ولقينا ال profondeur والمساحات اللي لوجوا عليها، رغم اللي هو يلعب مصاب اصابه كبيره. ايش بيك مش فرحان ياسر؟ والله ضغط نتاع موسم كامل، ماتشات كبيرة وتعب كبير والجمهور يطالب في برشا حوايج كبيرة. أكيد باش الواحد يكون صحيح مش معبر على فرحته، ولكن الفرحة فرحة كبيرة. الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب. شكرا لك مرة أخرى، إن شاء الله ألف مبروك، وإن شاء الله الموسم القادم يكون أفضل على الأقل في بداية التحضيرات. إن شاء الله، يعيشك. هذه هي الكلمة اللي لازم الناس كلها تتلم مع الجمعية وتبدأ تحضيرات على بكري وتكون ثم انتدابات مدروسة. جو كبير وتغطيه كبيرة للشبيبه طوال الموسم، لازموش نمروا عليه مرور الكرام. نعم، هو حدث مهم، مباراة مهمة، الجولة 12 من البطولة الوطنية الثالث المستوى الثاني، مباراة هي مصيرية لتحديد أولا ضمان البقاء ثم لتحسين الترتيب في هذه البطولة. مشكورين على التغطية، يعني أعطيتوا حافز كبير للاعبين والمسؤولين باش الناس يعني قدمت ما يجب تقديمه لهذه المنطقة، يعني فيها 40 ألف ساكن، متنفس وحيد كرة القدم. فرحة كبيرة في مجبل عباس. مرة أخرى نوجه تحية لكم الكل، يعني طاقم الفريق، وشكرا. نعرف اللي انت واحد من جنود الخفاء وانت من بين العناصر اللي عامله صيت كبير للشبيبه ومن عناصر القوه، خلاف الحق الهيئة المديرة المنسجمه والجمهور الكبير، فما زاد بعض الجنود الخفاء اللي قاعدين يدعموا برشا في الشبيبة وعاطينها قيمة حتى مع الاندية الاخرى. نعم، برشا جنود خفاء في الحقيقة في مجبل عباس، خاصة الدعم المادي. تعرفوا أنه الماراثون الجولات في هذه البطولة المستوى الثاني تنقلات يعني بالجملة، والحمد لله يعني مجبل عباس برجالاتها ديما راهو نحب نتوجه تحية لأصدقاء يعني خارج مجبل عباس اللي يحضروا يواكبوا كل اللقاءات داخل مجبل عباس وخارجها، وهذاك هو يعني راهو معناش مزية، وهذا راهو واجبنا في الحقيقة يعني. الناس اللي تتبع كل يقولوا اليوم الشبيبة بالجمهور اللي عندها بالهيئة المتجانسه تستحق الافضل. اليوم ما نحبوش الفريق يلعب من اجل البقاء، نحبوا الفريق يكون من المراهنين على الصعود. نعم، اذا امل حفوز انهزم في مباراة اليوم يعني الشبيبة تحتل المركز الخامس، وفي الحقيقة يعني كانت الشبيبة في يومنا في المركز الخامس. بعض الملاحظين يقولون انه مع انتدابات جديدة يمكن الشبيبة انها تلعب في الرابطة الوطنية المستوى الاول. اجواء كبيرة اليوم في الشبيبة وصوره الحق نشوفوها حتى في الاندية المحترفه، اكيد راهي فما خدمة كبيرة اسبوع كامل. والله الحمد لله وفقنا ربي، الاولاد يعطيهم الصحه، الناس كل، اطار فني، هيئة مديره، خليه احباء، وخاصة الجمهور التحفون هذا اللي شفتوه الماتشات الكل كان موجود ودز مع الجمعيه. نحب نشكر زاد الناس اللي عاونونا الكل في تونس، في الماجن، البرة، فهمت، يرحم والديهم الكل، راهو كل فرنك عطيتوه، فهمتني، هاو فيهم في الضحكة التحفون هذه نتاع الاولاد. خويا يرحم والديكم، وان شاء الله الشبيبة في العلالي، مرحبا بكم والحمد لله يا خويا. الجو هذا والجمهور هذا المفروض انه الشبيبة العام الجاي نشوفوها تراهن على الصعود، ما حشناش بالبقاء. والله ان شاء الله، ان شاء الله العام الجاي حابين نعملوا برنامج باهي نتاع صعود، فهمتني. سنة بدينا مخر شوي والامور مش هي امور مادية وكل، ان شاء الله العام الجاي نخدموا خدمة صحيحه، فهمتني، وان شاء الله يصير كل الخير ان شاء الله. برشا مواهب في الشبيبة اكيد تبعتوهم السنة، واحد بالنسبة لي من بين ابرز العناصر محمد هادي صغير، غاب يمكن اخر زوز جولات، امكانيات فنية كبيرة، كان من ابرز المتغيبين في الجولات الاخيرة. اليوم جمهور الشبيبة ولا يطالب فيكم انه الموسم القادم ما عادش اكتفوا فقط بضمان البقاء. ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله الجمهور طالبنا بالصعود، ان شاء الله نحضروا له قدام من اول ال saison، ان شاء الله نطلعوا عام الجاي يا رب. اليوم شنو نقصتوا الهادي باش السنة الفريق يكون من المراهنين على الصعود وما يعيش الظرف الصعيب ده، شنو نقص؟ والله السامي بدينا نحضروا مخر ال saison هذه والامور مش هي، اما الحمد لله وقفت الرجال من بعد وتريقلت الامور.